بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقاتكم حكيم الأنف والأذن. ونبدأ بأول حالة بلحميات الأنف. أنا بتكلم على لحميات الأنف للأشخاص البالغين اللي هم الكبار، غير لحمية الأنف للصغيرين. دي حاجة ودي حاجة. مشاكلها إيه الحقيقة اللحميات؟ الحقيقة لحميات الأنف يعني سدة في الأنف. سدة في الأنف يعني مشكلة كبيرة جدا. من أول الأنف بيبقى فيها سدة وصداع وبلغم وريحة وحشة في الأنف وخنقة ومخاط، وفي البق شخير وريحة وحشة كاريهة بتعمل مشاكل ما بين الزوجين فظيعة، ومخاط في الحلق، وكمان بتعمل له ألم في الودان، وبتعمل له مشاكل ضعف سمع، وأكتر من كده مشاكل نفسية وعصبية. بيبقى العيان مخنوق ومش قادر. الحلق بيبقى عنده شخير برضه، وبيبقى عنده ريحة وحشة ومخاط، وفي الودن زي ما احنا قلنا بيبقى عنده ضعف سمع بسبب انسداد قناة استاكيوس وتكون رشح ومية خلف الطبلة. عشان كده موضوع اللحميات موضوع ماسك الودن بالسمع، بالضغط العصبي، بالريحة الوحشة، بالشخير، كل الكلام ده. النهاردة هنشوف حالة مهمة جدا ونبدأ بيها ان شاء الله على طول. هنبدأ كمان نقول علاج استئصالها بالمنظار عن طريق الأنف. نشوف أول حالة معانا. طبعا كمية لحميات طالعة منه الحقيقة حاجة عمرنا ما شفنا المنظر ده أبدا. كل ده تخيلوا بقى حضراتكم طالع من مناخيره، وهنشوفه بعد العملية صوته بقى شكله عامل ازاي، وحركته شكلها عامل ازاي، ونفسه شكله عامل ازاي، والصداع والبلغم والسدة وتنفيخة وشه، كل الكلام ده. تخيلوا كل اللحميات دي موجودة خارجة من الأنف. اللحميات دي كانت موجودة فين؟ الحقيقة أنا مش عايز أتكلم كتير على العيان شكله عامل إزاي، مش عايز أتكلم على صوته اتغير إزاي، مش عايز أقول نفسيته شكلها عامل إزاي، مش عايز أقول ضحكته شكلها عامل إزاي. لكن الحقيقة اللي كنت مستغرب ليه جدا زوجته أنا هسيبكم الحقيقة تسمعوا منها هي نفسها فرحتها بجوزها بعد ما عمل اللحميات. الحمد لله على السلامة يا أستاذ خالد. أنت طبعا صاحب أكبر لحميات من الأنف شلناها، صح كده؟ الحمد لله. طمني، أخبارك إيه بعد 4 أيام من العملية؟ الحمد لله، ربنا يكرمك. قول لي بقى. الحمد لله، طبعا نفسي دلوقتي أحسن بكتير جدا. تمام. بنام الحمد لله كويس، وباخد نفسي كويس، وأنا قافل بقي. الأول ما كنتش بقدر خالص من بره أقفل بقي لأن الفردتين كانوا مقفولين خالص نهائي. كويس. فالحمد لله رب العالمين. الحمد لله دلوقتي. الصوت أخباره إيه؟ لا، فارق كتير. أنا الأول كنت بحس إن صوتي مخنوق. كويس. ولما أجي أتكلم مع حد ما بقدرش أتكلم معاه كتير. الصداع أخباره إيه؟ لا مفيش، الحمد لله. النوم بالليل أخباره إيه؟ بنام كويس الحمد لله، وما بيقطعش معايا النوم ولا قافل بقي عادي. بتقوم فايق ولا الأول كنت بتقوم؟ يعني فرق النوم لا. دلوقتي دلوقتي انا قايم فايق الحمد لله، ولما بقوم ما بنزلش مخاط كتير زي الاول. كويس. الاول كنت بنزل. يعني انت حاسس ان انت فرقت كتير قوي من قبل طبعا بعد العمليه؟ الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله. الحمد لله على السلامه يا مدام. قولي لي بقى بالنسبه لك انت خالد اتحسن فين؟ الحمد لله ما فيش صوت خالص بالليل، شخير خالص. هو كان الشخير بضايقك؟ جدا، كان صوت جامد. انا ما كنتش بنام في نفس الاوضه. يا نهار كان ابيض. الصوت جامد كنت جدا. بتقولي له؟ كنت بقول له. صوت جامد جدا. كان عصبي جدا. مش بيتكلم كتير خالص. ليه ما بيتكلمش ليه؟ من احساسه بالصداع، التنميل اللي في وشه. بياكل اصلا يعني. خالص. اي تجمع هو الوحيد اللي ساكت. ما بقدرش اتكلم كتير في التجمعات هو اللي ساكت، مش بيتكلم على طول. افتحوا الشبابيك. حاسس ان على طول الجو حر، مخنوق. عشان ما فيش. بالنسبه لك انت هو اكتر حاجه اتحسنت فيه نفسيته؟ اتحسنت بعد نفسيته اتحسنت الحمد لله. بيبقى مش متنفس خالص. كان الاول خلقه ضيق كده، دلوقتي كويس الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. يلا الحمد لله على السلامه. الحقيقة أنا يعني ماليش أي تعليق بعد اللي حضراتكم سمعتوه، وخاصة من المريض ومن زوجته، يعني العيلة كلها. الحقيقة الواحد بيبقى يعني في غاية السعادة لما زي ما بيقولوا إيه، العيلة بترجع تبقى عيلة تاني، بتعيش حياتها الطبيعية مرة تاني. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل فعلا الشخير بيعمل مشاكل بين الزوجين وارتفاع ضغط الدم وكمان خنقة أثناء النوم؟ الليزر
هو الحل. عايزة تكتشفي ضعف سمع طفلك وتأخره في الكلام وإمتى يحتاج سماعة أو زرع قوقعة وكمان جلسات تخاطب؟ لوز أطفالنا والحمى الروماتيزمية وحقنة البنسلين وإمتى تروحي للدكتور وتقوليله ابني محتاج يشيل اللوز. كل ده مع الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن.